وعافيه. وكوشه امشي شي طالع وراي. شو اسمه هاي، ذاك اليوم من نشرت فيديو سيارتي كانت طالع الرقم مالتها، واي واي ولد دازيلي على الغرامات مال السيارة مالتي. عادي، خليها تتكاثر، خل توصل فد رقم معين واروح ادفعها بعدين، يعني عادي عادي. انا ابد لا البس حزام ولا التزم قواعد المرور. على اليمن تقدر هي بنفسها يعني تجاوبكم. تعالي جاوبي. كيفي؟ بنات هواي هواي كاتبي لي هيجي انه اريد اشوفك، اتمنى التقي بيك وما هالحكي هذا. زين شلون اسوي لكم جمعه وتجون؟ شلون اعزمكم تجون؟ والله بس شوفوا، عيشوا الصدمة وياي. رانيا ها شنو؟ تقول لي محبس، محبسي. محبسي. يلا لازقه ست راس على اصبعها. شو مصدقات بالعزيمه، بس لا اسويها صدق والله ما ادري. هواي مسجات اي سوي لنا عزيمة، واذا سويتوا ما جيتي.